وتشوف هذا المسلسل التركي شلون مسلسل يخبل ضيم، يا مسلسلات عراقية هاي نوب شنو تكتلش كلهم حلوين، واحد لحيته لهنا والثاني عضلات يخبلون. نوب الحلقة الاولى بعد بادي، بعد استوى بادي. ولك ليش ما تعوفون هالسوالف التعبانة من المسلسلات وهاي؟ نوب طالعه تدور حلوين على ابوي، تشرب نارجيله وتدور حلوين، شو باقية بعد؟ قوم غسل معين يلا محليك. استغفر الله، شقناها هاي صارت سولتها بعد بالماعين. اقول لك هم خل نروح يم خالتي نغير جو فوجه، والله قضينا يعني بس بالبيت وكذا تنظيف ومسح، خل نروح يم نغير جو ونفطر وشوية ونجي. عوف هاي سوالفك التعبانة ما يمشن علي، مال خالتي عازمتنا ونروح نغير جو يم خالتي، هذين سوالف انا كنت ماشيين على عمتي ب 1999. قومي يلا غسل الماعين يلا قومي. شلون بالله شو اطلع له بالله من حجه؟ ها اقول لك هم اسوي قناة على اليوتيوب، قالوا يعطون بيها فلوس وارباح وهاي ودرع، انا راح انزل اسوي اكلات وصفات مال رمضان وهم يعطون فلوس، شو تقولي؟ بشرفك وجهك هذا مال اليوتيوب يعطونا لنا ارباح وتري شوفك غير تحصره بولي. قوم يلا قومي، قوم غسلوا معي، عوف هاي سوالفك التعبانة، قوم يلا بسرعة لا تدوري ليش حجج، قوم غسلوا معي. زين يوم عوف اليوتيوب راح اصير ممثل انا وامثل ويا ذول يمثلون، بنتك يعني راح اصير مشهورة وطاشه وطاقة وتتباهين بيها بالمنطقة، شو تقولين؟ استغفر الله رب اتوب اليك. تفضل نوبة تريد تمثل وانت وجهك غير كنا الباس ببيتي من تمثلين والجبربوق والحلوين قوم غسلوا معين. شقنا عمي شقنا، امر الله عم نروح اغسل الماعين. غسل ماعين هم غسل ماعين، ماما صدق تحجين هم غسل ماعين، الجدر شي نفه والسنك شي شطفه، عمري خلص وقف.